أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منار في البيت والحرام شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافي الورى مصباح الجلام جميل الشام شفيع الأمام صاحب الجود الكرام الله يسمه جبريل خادمه البراق مركبه المعراج سفره سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوب هو المطلوب مقصود هو المقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد ثقلين بالحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور زماله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما প্রিয় তরিকদারদের ভাইরা আপনারা সবাই কেমন আছেন? আশা করি ভালো আছেন। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। থ্যাংক ইউ। অনেক সুন্দর হয়েছে, আপনাকে অনেক সুন্দর হয়েছে। দরুদে তাজের ফজিলত অনেক অনেক বিশাল, ধন্যবাদ ভাই, যার কোনো শেষ নাই।